كريم القاتل. كريم من مواليد 87 ومعاه جنسيتين، الجنسية الأمريكية والجنسية المصرية. القاتل خريج جامعة أمريكية وكان مدرس، بس ساب الشغل بتاعه واشتغل في التجارة، ومن 3 شهور بس رجع لمصر تاني. كريم كان متزوج وعنده طفل عمره 10 سنوات. قصة كريم بتبدأ أول ما لقوا 3 جثث لبنات مش معروف هويتهم على الطريق الصحراوي الإسماعيلية وبورسعيد، ومن بعد البحث والتحري لقوا إن كريم هو القاتل. وهل في جثث تاني ولا هما دول بس؟ لحد دلوقتي البنات مش معروف هويتهم، والنيابة العامة أمرت بتشريح الجثث عشان يعرفوا أسباب الوفاة. دي كمان أمرت بالبحث والتدقيق في كل بلاغات التغيب المرفوعة من الأهالي. وطبعا علشان قصة كريم تتكشف كان لازم إنهم يعرفوا آخر جريمة، وآخر جريمة ارتكبها كانت في بورسعيد، وهي كانت السبب إن هم يكشفوا عن كل حاجة هو عملها. وده كان بعد ما ساب الجثة بتاعتها في الطريق الصحراوي لبورسعيد. تم القبض على كريم في إحدى الحدائق العامة بعد ما هرب من السلطات المصرية. وللأسف مصر دلوقتي بتعيش نفس الحادث بس بعنوان مختلف، وهو اسمه سفاح التجمع. تم عرض القاتل على مصلحة الطب الشرعي علشان يعرفوا لو بيتعاطى مخدرات أو كده. بالبحث والتحقيق في الموضوع لقوا إن في حاجة غريبة بتحصل، إن ال3 جثث في مناطق مختلفة جدا من مصر، يعني واحدة في الطريق الصحراوي بتاع بورسعيد والتانية في الطريق الصحراوي بتاع إسماعيلية. لقوا كان عليها نفس آثار التعذيب، والمواصفات اللي كانت على جثة كل واحدة فيهم بتدل إن القاتل هو شخص واحد بس. يعني مفيش مجال إن احنا نقول إن كل جثة فيهم كان ليها قاتل مختلف عن التاني. وبالتحريات قدروا إنهم يوصلوا للقاتل اللي هو كريم، وراحوا لمكان سكنه علشان يمثلوا الجريمة. بس أكيد الموضوع مش هيمشي سهل كده، بس لازم شوية شطة كده وسسبنس في النص. علشان كده خلال تمثيل الجريمة القاتل قدر إن هو يهرب، بس السلطات رجعت قدرت إن هي تمسكه تاني، وقدرت إن هي تلاقيه بعد ساعات نايم في إحدى الحدائق العامة. أما عن اللي قاله خلال التحقيق والتفاصيل اللي كشفتها التحريات، فهو ذكر إن الفتيات كان بيتعرف عليهم إما عن طريق الإنترنت أو أماكن سهر، وكان بيستدرجهم لشقته اللي هي في التجمع، وده طبعا عشان كده سموه سفاح التجمع. وخلال القعدة بتاعتهم كان بيجبر كل واحدة فيهم إنهم يتعاطوا المخدرات، واللي ما كانش بيرضى كان بيعذبهم، وبعدها بيبدأ طقوس القتل بتاعته. ومن الطقوس اللي كان بيعملها مع كل جثة من الجثث ال3 إنه كان بيصورها كمان بالصوت والصورة، والسلطات قدرت إن هي توصل للفيديوهات اللي كان مصورها على الموبايل بتاعه. وبيحط الجثة في شنطة سفر وبينزلها من الشقة بتاعته ويروح يرميها في أي صحراء. والصادم في القصة دي كلها إن هو قال في التحقيقات إن عدد الضحايا ما كانش بس 3، وإن كان في ضحايا أكتر من كده. الغريب في الموضوع إن مع كل الجرايم دي والجيران ما خدتش بالها كده ولا سمعت مثلا أصوات الضحايا وهو بيعذبهم. بعديها اكتشفوا إن القاتل عامل في إحدى الغرف بتاعة الشقة بتاعته غرفة عازلة للصوت علشان محدش ياخد باله من أي حاجة غريبة كانت بتحصل. وبسبب إجباره للضحايا بتناول المخدرات ما كانش كلهم بيموتوا بسبب التعذيب أو بسبب القتل، حتى كان في منهم بيموت بسبب جرعات المخدرات الزيادة. وكل ده اتعرف لما شرحوا جثث الضحايا، مع إن الغرض الأساسي من التشريح هو معرفة هوية الفتيات علشان يبعتوهم للأهالي يعني بعد الانتهاء من التشريح. والجريمة اللي حصلت في مصر من يومين اللي كان سببها كريم رجعتنا كده 4 سنين لورا، لما تم القبض على المجرم المعروف بسفاح الجيزة
القذافي فراج، وتم الحكم عليه بالإعدام بسبب ارتكابه عدد من الجرائم الشنيعة على مدار 6 سنوات، وهو ما يشبه سفاح التجمع اليوم. وكل اللي قلناه لكم كان عن لسان يسري البدري، مساعد رئيس تحرير المصري اليوم. ولو هنيجي نبصلها من جانب تاني، فإيه اللي يخلي واحد عنده 36 سنة شغال مدرس في مدرسة انترناشنال في القطامية ومتزوج وعنده طفل عنده 10 سنين يسيب مراته ويسيب شغله ويروح بس عشان يقتل؟ ولو القتل إحساس جامد قوي كده، يعني إيه اللي يخليك تتمرمط وتقتل واحدة وتحطها في شنطة سفر وتروح عشان ترميها في الصحراء؟ لأ، وكمان تحط هدومها في حتة وهي في حتة تانية. أعتقد تسلية ومرمطة غريبة شويتين. بس كده، ودي كانت حكاية سفاح التجمع اللي جاي بعد 4 سنين من حكاية سفاح الجيزة. أكيد لسه في تفاصيل أكتر من كده، بس علشان نديلكوا تفاصيل أكتر وأكتر وأكتر، نتمنى إن انتوا تعملوا لنا لايك على الفيديو وتشتركوا في القناة علشان يوصلكوا كل جديد من القناة بتاعتنا. ولو كنت وصلت لحد هنا فأتمنى يعني ما تبخلش علينا كده بكومنت.